معانا ليلى على التليفون. يا ليلى ازيك؟ نوراني ازيك، عامله ايه؟ عامله ايه؟ انا الحمد لله، انت الاخبار؟ انا كويسه. ايه رايك في الراجل اللي مشي 450 كيلو متر عشان بس اتخانق مع مراته؟ انت بتعملي كده؟ لا مش بعمل كده، بس هو كمان فكرني بتوم هانكس قوي في الفيلم بتاع فورست جامب لما كان ماشي بلا هدف. يعني هو فضل يمشي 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 وفي ناس مشيت وراه وهما فاكرين ان هو وراه حاجه، وفي الاخر هو طلع بجد ان هو عايز يمشي مش اكتر، ولما تعب روح. فانا برضو صح، مش فاهمه الراجل ده مشي كل ده ليه، يعني هو مشي ليه، يعني ايه الهدف من كل ده؟ هو بيقول انه كان متخانق مع مراته فكان مخنوق ونزل يتمشى، فضل يتمشى ماشي شويه ناسي ويرجع. بس نفسه لحد ما المشكله مشي 450 كيلو متر. تفتكري بقى هو كان بيفكر في ايه؟ هو واضح ان هي مزعلاه جدا ان هو مش يمشي شويه ويرجع، لا ده مشي كتير قوي قوي. بس خلينا نقول ان هو حب مثلا الموضوع ما يتطورش لخناقه كبيره قوي، فخد بعضه ومشي ما لحد هو ما ممكن يهدى. يروح عند حد من اصحابه. انا بس يعني بحاول افهم وجهة نظره في ان هو يمشي في كل المسافة دي، مسافة كبيرة يعني مش منطقية بالنسبة لي. عايزه اقول لك بس حاجه يا ليلى، يمكن ناس كتير قوي من الغضب ما بتبقاش حاسه هي بتتصرف ازاي او ده بتعمل حقيقي، ايه. ممكن ده يكون هو حقيقي فعلا. غضبان او حزين جدا لدرجه نسيته ان هو ماشي مسافات طويله، ما حسش بالتعب، ما حسش بنفسه. ممكن فعلا فعلا، ده حقيقي اكيد كلنا بنمر بالموضوع ده. مظبوط صح. انتي مريتي بكده؟ بصي، هو انا مش بمشي بس بعمل حاجات تانية، يعني ممكن انام، انا بحب النوم جدا، ممكن انام بقى بالثلاث ايام ممكن اكل، بحب الاكل برضو، ممكن اطلع جلدي فيه قوي لما اكون متضايقه او حاجه، اكل حاجات بحبها، اتفرج على افلام. يعني بصي برضو بهرب بالافلام جدا، وممكن اتسحل مع فيلم على حسب بقى مودي، فاهمه؟ يعني لو فيلم، لو انا بقى متضايقه جدا او متنرفزه متعصبه، ممكن اتفرج على فيلم بائس فيخليني احس ان هو ايه ده، لا ده في حاجات بائس اكتر مني، فاهمه؟ طب ده حلو على فكره، دي الزاويه الايجابيه من الموضوع. وخصوصا بقى افلام الاكشن والحروب، عارفه اللي هو تحسي ان انت بقى، انت اللي انت فيه ده حاجه تافهه جدا بالنسبه لمعاناه العالم يعني. يعني انت لما بتبقي متضايقه بتبقي بتنامي، بتاكلي كتير، بتتفرجي على افلام كئيبه. ده حقيقي. طب يعني انا مش عارفه اقول لك ايه يا ليلى بصراحه، لكن ما بتلعبيش رياضه، ما جلد بتتمشيش؟ زيت، لا ما بعملش اي حاجه، مش عايزه افاجئك ان انا رفيعه. طب حلو ان انت بتاكلي وما بتتخنيش، دي حاجه ده حلوه. حقيقي. طيب ميرسي يا ليلى، نورتيني. ميرسي يا نوران جدا.